أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. دارك الصلاة؟ ربي يسامحك بس. شو يعني؟ عوذ بالله من الشيطان. لا ماشي. أشوفك واقف حذالي. سمعت الأذان وما قلت بصير أصلي. الشرها ما بعليك. الشرها علي أنا اللي ودرت أشغالي كلها وجيت أزورك وأسأل عنك. قلت يمكن محتاج شيء. كثر الله خيرك. مشكور وما قصرت. توكل ربي يحفظك. خلي أجابر صلاتي. إي نعم. أنا بعد أبغى أسيل المسيد وأصلي. لكن قبل لا أسير أبغي أعرف. ربي لك الحمد والشكر. يا سبحان الله. بسير أصلي. أقول لك شي تقول لي كذي؟ ما حد دمرني غيرك أنت. تبعت شعرك اللي شرعت السم دخلت في راسي. تقول شيطان. وقف. وقف عدل وكلمني زين. أشوف رمستة تغيرت. وتبغي تفضحنا؟ لا يا أبوي. أنا ما يخصني في شيء مولم مرة. ترى الرجال هو اللي شرد يا أختك. ست حلجك ولا تجيب طاري أختي على لسانك. عدال. ويوم أنت حار وحامي هالكثر. شحقة ما سكيت باب بيتك قبل لا تطلع. أقسم بالله. لو مو بهاي الحديدة. جار عرف شو أسوي فيك. وإذا أنت ريال وفيك ذرة رجولة. شحقة ما جتلته. شحقة خليته حي ويهوم في الدنيا. وهو جات لنك بالحياة. شب. شب ولك المية النذل. شرها مب عليك. قصة وما فيها أني أنا تبعتك. ومشيت على شورك. أختي. أختي شرعت أختك وبنتك وحرمتك ولهم الحق يختارون اللي يبونه. لكني أنا وقفت. وقفت طريق عثرة على حياتهم. أنهم يتزوجون على سنة الله ورسوله. ليش؟ يوم أختك شردت وياه كانوا بعد على جب يا الخسيس يا النذل. احشم عمرك. مسكين حالك. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. يا غانم تقدر تسير من اليوم تبدأ شغله ياهم. ابنه بيكون معاي. بتكون بروحك. انت ناخذاهم. كم يوم بنتم البحر؟ على حسب. يوم يومين شهر شهرين. متى ما ترستوا المركب سمك تردون. تضمن لي ان الريايل ياخذون حقوقهم؟ انا السلطان يا غانم. لو تم لاخر يوم في عمري بعطي الناس حقوقها. انا مو محتاج. انا هي الدبة وساكن فيها وشغلت ناسها. وأعيد وأقول لك بعطيك نصيبك وفايدتك. أباك تشوف الناس اللي بتبيع أراضيها بشتريها واللي تبغى تبيع بيوتها بعطيهم زيادة ومو بطلعهم بيوتهم خليهم ياسين في البيت اللي الميون يقولوا لي نحن بنتحول. يوم يكون عندهم معاش ما بيحتاجون يبيعون بيوتهم. يوم بياخذ حق بيته زيادة بيبيع. أنا من صغري ما أحب الفلوس أحب البيوت والأراضي. خير إن شاء الله. وفرحان وسيف بلاهم بيتمون هني ولا بيسيروا؟ مالك شغل فيهم أنا باهم. خلاص عيل أنا بترخص. مع السلامة. شو شايف؟ للحين مو شايف شيء بس خل ترجع المراكب بقول لك وش شايف طال عمرك.
شو ما صار ما باك تقول مو بزين. انا مو بهام مني السمك اللي بيجيبونه، انا هام مني ادخل الطمع في قلبه. يحب الفلوس وايد يوم يجيب لي الاراضي والبيوت. فهد ولدنا واللي امر بإحنا حاضرين. ما تقصر عمي ابو سليمان، دوم رايتك بيضة، الله يحفظك لنا ان شاء الله. ابشر، انت شرات ولدي سليمان وغانم واحنا حاضرين. ما تقصر يا طويل العمر ما تقصر، لكن الشرع يقول ناخذ راي البنت قبل لا تتفقون على اي شيء. هذا حق. الله يسهل ويجمع بينهم بالحلال ان شاء الله. امين يا رب. ما رخصتك يا اخوي ابو سليمان، انا اشوف هاي السالفه ما فوقته. سليمان ولد كل واحد فينا هو على فراش المرض، خلونا نترياه شوي يقوم بالسلامة وعقب نشوف شو نسوي. ربنا موجود يا ابو مانع، والزواج شرع الله وسنة رسوله، والمرض ما بيوقف باللي يرضي ربنا. جزاك الله خير يا ابو سليمان، جزاك الله خير. فعلا الكبير يهونها ولو هي كبيرة. وبعدين يا اخوي ابو مانع، نحن ما ربسنا بسالفة العرس الا هي خطبة، وما راح نسويها الين ما نضمن سلامة ولدنا سليمان. وان شاء الله سالفة الملكة والعرس حسب التساهيل. ان شاء الله انا باخذ راي البنت وامها وبعطيكم خبر باكر. تفحيلك ابو سريولك خلي بالبيت. ما عندي حد يسكن بالبيت بلاش. ادفع فلوس وتسكن. سير افترش الارض وخلي حافك السماء. شلوه شلوه هالكلب في الربع البيت. ان شاء الله طالع. يلا يلا قم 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 قم. خير مانع؟ ليش داخل علي كذا؟ بموت. تخيل والديك ين انت فيني، حرام عليك. مانع شو بلاك؟ شو ياك؟ الموت يا جني، وشوف الجنة بعيني لو ما رضيت فيني يا عليا. شو تتكلم؟ وانا قلت ان رب العالمين تاب عليك وتغيرت. اللي يعبد الرب 40 سنة من يشوفك يتخبل. انت احلى من البنات كلهم، انت ما في مثلك بالدنيا كلها. انا الله يخليك لا تخليني اصرخ. انا امانه ببيتك يا ولد الناس، والحرمه امانه البيت اللي فيه. انا بحفظ الامانه، بس تخيل ولدك سمعيني كلمة واحدة بس أسمعها منك وبروح وما بتشوفي رقعت وجهي لين يوم العرس. عرس؟ عرس منو؟ عرسنا أنا وأنتي. أنا ميتة، والميت ماشي عرس حقه. وش دي تريا من واحدة ميتة تدعي ربها بكل دقيقة أنها تموت؟ أموت أنا؟ الناس كلها تموت
بس انت لا علي، انت ما تموتين، انت ما تسلين من عيني. لو انت راضية فيني راضية. لا الله يخليك، لا العرس مو غصب يا ولد الناس، مو غصب. مو غصب؟ عيل باخذك غصبا عنك، وما ابدا طلعي من هالحجره الا وانت مجبوره، والفضيحه لاصقه فيك بكل مكان. لا لا انت مجنون، اكيد مجنون. خذ عني، خليني، خذ عني، عبيدي، خذ عني، خذ عني. يا النذل يا الخسيس، ظني فيك ما غاب ذيل الكلب توم على وي. سيري يا بنتي سيري. تعال يا الكلب، تعال يا نيس، تعال. قم وقف، قم. كلب يا النذر يا الخسيس يا الكلب يا النذر، انت شو انت؟ انت بشر؟ انت حتى الشيطان يتبرى من فعيلك. سودت وجهي قدام الناس، الله يسود وجهي. اضرب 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 اضرب. طول عمركم بتشوفون سليمان بعين الرضا وهو طايح على فراش. ليش؟ ليش تشوفونه؟ ليش تشوفونه بالرضا ولا تشوفوني بعين الشر والغضب؟ ليش؟ سليمان لو في خير جمع أحد حرمته وسرق بنت الناس وعق سمعته تحت الأرض. هذه المريلة، هذه. اسكت الطب، الطب سكر حلجك. لا قص لسان، قص. أبوس إيدك، أبوس إيدك، أبوس إيدك، اضربني. أبغي أخرج الدنيا كلها هذه من دموعي، لأني أبغي أصيح عمري ما صحت عقب ما ماتت أمي. اضربني اضربني يا أبوي، اضربني. اسكت اسكت. أنا أدري، أنا عشت وحيد من عقب أمي وما عندي أحد، وأنت روح اتبع أخوك أبو سليمان، اركض وراه شراب ظله. روح روح ورا أخوك، روح. هنطب يا النذل، راتي بطاري عمك سليمان بالشينة. أنا أبوك مو بربيعك. ليش تبغني أنا أعرف أنك أنت أبوي وأنت ما تبغي تعرف أني أنا ولدك؟ أنا ولدك، ولدك. أطلع برا، أطلع برا. بطلع بطلع، لكن أبغيك تتذكر شيء واحد بس، أنك أنت ما تبغيني أكبر، تبغاني أتم صغير بعينك طول عمري. أكون صغير يوعان عطشان بردان ما يهمك، لكن ما علي، بلاقيك عند رب العالمين اللي ما يظلم حد. هذا اللي استوى، وأنا متأكد من كل كلمة قلتها. لما تصوبت عبد الله كان ماسك في عليا وما له خص فيني. زين، يمكن أحد ثاني كان وياهم، تذكر كان بروحه،
وأنا متأكد من هالشيء. أنت تشك في حد ثاني غير عبد الله؟ أنا ما أشك. أنا متأكد إنه مو عبد الله. منو بيكون؟ ما بيقول. توجه اتهامك لحد معين؟ لا. سليمان، ترى حرام عليك اللي انت قاعد تسويه، انك تتستر على واحد كان ناوي يذبحك. ما يجوز هالكلام. قول ولو كان اخوك اللي مسويها لا سمح الله. تبغى تسأل شيء ثاني بعد؟ لا مشكور. اباكم تفصلون على الكلام اللي قاله سليمان. هني مطوعنا. تفضل سليمان. عاش من شافك. عاشت ايامك. وين؟ افا توقعتك بتقولين مشتاقه لك وايد. يوم تشتاق لي في هالوقت اشتاق لك. ومنو قال لي ما مشتاق لك؟ انا ميت من الشوق. لا تتمسخر. هذا الشيء ما في مسخره. ناصر. عيون ناصر، قلب ناصر. هو انت صدق تحبني؟ شو تقولين عن اللي حط راسه على المخده والرقاد مقلي لين الصبح هو قاعد يفكر فيك؟ شو يسمونه؟ وشو يسمونه؟ شو يسمونه؟ قاعد تسأليني؟ شكلك ما بحاسه فيني يا مزون. مكروه. عمرك ما تلقى اللي يحبك. كلهم يقصون عليك. انت اللي طيب وتصدق كل حد. كلهم جذابين ومطلعينك انت الشيطان الرجيم. كلهم عندهم بلاوي ومصايب وساترين على بعض، وانت يفضحونك قدام الخلايق كلها. ما اكون مانع اذا ما منعت الحب والعشق في فريجنا. بجلب حياتهم فوق تحت عشان ما حد يتوفق بحياته. ما عليه، يا انا يا انتو. حلال الحب عليكم، حرام على مانع يا عيال. واخرتها شو؟ بنتم نشوف بعض من ورا الدريشه؟ اذا متضايقه منها اكسر لك اياها الحين. تبيني بطلها اكسر لك اياها؟ لا. انت شو تسوي؟ انت ينيت؟ مينون بحبك يا مزون. الله يهديك بس يا ناصر. يلا العاشق. نو انا فتوح القرم كان تعرفه. مرحبا مرحبا ابوي، مرحبا. حي الله الحبيب. حي الله، ما شاء الله، واقف عند الدريشه. حي الله ناصر، ود الريال الحشيم. ونعم فيك والله. خف صوتك، خف صوتك يا مانع. انا مانع العشق، مانع الغرام، مانع الراحه. يا عساكم ان شاء الله ما تشوفون الراحه ولا يهنالكم بال. انا ابو الريال ما مدى يسكن هني، قمت تخازلون بناته. خف صوتك يا مانع، يوم بتتكلم لازم تعرف انت قاعد تكلم نو. سير ولا خوفتني. سير ابوي، انت يا اهل تلعب شرف الناس. يلا تحرك من هنا، تحرك يلا. شيل ايدك يا مانع. اسمعني زين ما زين. والله يا مانع لو سمعت منك كلمه زياده لا تبعك الحين. شيل ايدك دخيلك. يلا كانت رجال، خلص عمرك مني، خلص عمرك. سامحني. سامحني ابويك مره ثانيه ما بشوفها. سمعت ولا ما سمعت؟ سمعته وما بخبر حد. واذا يبقى لي في يوم من الايام البنت ولا ترى اللي شفته بسوي فيك بذبحك يا مانع. زين ان شاء الله. زول قدامي. زول زول من قدامي. زول بسم الله. بسم الله. ما اقدر برفخ، خلاص والله بموت. بسم
يمي يمي لا بتربين ولا شيء، ترى ما في هربة اليوم، يمكن باكر والله اعلم. خليها. لا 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 اليوم بربي اليوم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمعيني واضحه، هذا لنا اول ياهل وهذا طلق، اكيد طلق حار. ابراهيم امي فاطمة بموت والله اني بموت منو يعني تقولي حمدة. هاي يا فاطمة بعدها تسوي مثلها، ترى ما فيها شيء، قومي مشيها شويه واعطيها شيء دافي بيسهل عليها زين. يلا وانا هني فرت حصى البيت يا يبي. لا لا تسيرين البيت والله برب. قومي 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 مشيها، قومي قومي المشي زين، قومي قومي بسم الله الرحمن الرحيم. قومي بسم الله. يلا برايه برايه يلا شوي شوي بسم الله شوي شوي. مساك الله بالخير يا غانم. مساك الله بالنور عمي، ايش حالك؟ بخير الله يحفظك. خالد وضاعن امانه عندك. ما يحتاج توصيني فيهم. هم اللي موصايين عليك. انت ولد بسليمان، واذا تبغي رايي شغلك مو بعايبني. صح انك نوخذه، بس بسليمان اكبر عن اي نوخذه. بس انا يا عمي بغيت اقول لك ان الفاس اذا طاحت في الراس يا ولدي يا غانم ما ينفع الحذر. وانا في شغلك ابغيك تنتبه. سلطان ولا فراس سلطان اكبر عن شغل في محمل. انا حاس وعارف كل شيء طال عمرك. خالد وضاعن يكونون عينك اذا ما شفت، وايدك اذا تشتفت ايدك. لكن يا عمي تغير. خذ الرمسه من حلج عمك يا غانم وحطها في راسك. انت قدام حوت ما يقدر عليه امور صغير شراتك. انا عارف انه مر، لكن انا خايف من اخرتها. لكن مجبور يا عمي من رخصتكم. فما لا يا ولدي فما لا. خوص الله يستر يا ابو خالد. الله يستر. الله يستر. انا اعطيت كلمه حق ريايل، كيف ياجل يعني؟ يلسي يا بنتك ورمسياها. هي بس طال عمرك ما تشوف انهم استعيلوا؟ بعدين امسات مخطوبه حق ولد عمها. البنت الزينه الكل يدق بابها. تبغي الصدق طال عمرك؟ انا ما ابغي ارمسها، قلبي للحين يعورني على ولد. انا قلت لك رمسيها، ما قلت لك نازعيها. إن شاء الله إن شاء الله طال عمرك اللي تشوف. أمي. هلا فاطمة، حياك دخلي. لا تنسين ها، أنا سأل أشوف سليمان. إن شاء الله. تعالي أبغي أرمست. أمي أبغى أسير، أنت واضحة تعبانة وايد. لا تسيرين هالحينة، الحرمة ما قالت للحين بتولد. بس واضحة مسكين وايد تعبانة. كنا تعبانين يا أمي، يلسي أبغي أرمست. إن شاء الله. ياك منو؟ انا مانع. ما اسمعك منو؟ مانع. مانع شو بلاك جي متبهدل يا ابوي؟ فيني بلا وجلع، بغيت سلطان. حياك عمي سلطان داخل. ايش جايب منك هني؟ شيء معزوم؟ ترى شغلنا صار عند عمي سلطان. ايه شكل الناس كلها بتشتغل عنده، سبحان الله. يلا هيات عليك انت. مانع خير شفيك؟ تعبان ومنتهي او ارقد. سيف. نعم طال عمرك. جهز فراش حق مانع خليه يرتاح. تم طال عمرك. حياك حياك يا مانع حياك. مشكور ما قصرت. أفطيم، ساعة يالسة ومجابلتني وياسة رمست، عطيني رايك يمي، هي ولا لا؟ خليني يمي، أنا مالي خاطر أرمس. أنتي مالك خاطر ترمسين، لكن أبوك عطى ريايل كلمة ويقول يبغي ياخذ شور الأم والبنت. وأنتي شو شايفة؟ أنا أشوف اللي أنتي تشوفيني يا أفطيم. أنا الحين عقلي مو بعندي، عقلي عند ولدي المريض. زين عشان تروحي له حطيني رايك. رايي انتي عرفت ان زين وفهد ما عليه رمسه. فهد معروف الفريج والكل يتمدحه، ولد عرب وناس. هذا انا رايي، وابوك تري الرد. قولي لي. خبري يا امي.
ألف مبروك. الله يسعدك ويهنيك الغالية. أنا ما بموافقة. أنت تتمسخرين ولا شو؟ لا يا أمي ما أتمسخر. خبري أبوي إن أنا ما بموافقة على زواجي من فهد. فاطمة؟ خبرتك يا أمي. اسمعيني عاد، إذا كنتي مفتكرة إني أنا مو بعارفة شيء وتبغين تقصين على عقلي وتخبلين بي، فأنتي بتكونين غلطانة. أنا بصير أخبر أبوك وبقول إنك أنتي موافقة، ورمسة اليهال هذه ما أبغي أسمعها مرة ثانية. سمعتيني ولا لا؟ يا أمي قلتها لك وأرد أعيدها، أنا مو بموافقة على هالزواج. لا حول ولا قوة إلا بالله. فطيم، تبغين تخبلين بي ولا شو؟ دخيلك يا أمي رحمي حالي، رحمي حالي دخيلك. هذا وأنا أعرف إنك أنتي تبغين فهد من زمان وحاطة عينك عليه. شو استوى في الدنيا؟ يا أمي هالرمسة ما لها داعي. أنا قلت لك اللي في خاطري وما عندي رمسة ثانية. عليا يا أمي أبغي أقول لك شيء، بس أخافك تزعلي مني. كيف أزعل منك يا خالتي؟ أزعل منك وأنا أشوف فيك أمي الله يرحمها. الله يرحمها. سمعي الكلام اللي بقولك إياه يا عليا. أنا أدريبك أنتي زعلانة مني أني أنا جاية أخذك، بس أنتي غلطانة. اللي تبى تعيش عزيزة وينعز مقدارها هذاك أول، والبنت ينعز مقدارها يوم تطلع من بيت أبوها لبيت ريلها. يا ليت تشيتيني من قبل يا خالتي. أنا ما أقدر أزعل منك، بالعكس أنا الحين محتاجة أسير لبيتنا أكثر من أي وقت مر. عليا أنت ترمسين صج ولا كذي جالسة تعذبين عمرك؟ الصج يا مريم الصج. أنا راضية باللي كتبه لي رب العالمين، بس محتاجة أكون بعيدة، بعيدة عن كل شيء. عسى بشيل من راسي حلم كنت حالمتنه. محتاجة أنسى كل يوم مر فيني، كل نخلة، كل سكة، كل نظرة بحر كنت أطالع فيها صورة قديمة، كل حصاة كنت شايل دنها شرات السكين يوم أشوفها تعور روحي. تعبانة يا مريم، ودي أرقد وما أنا شمول. ودي سليمان، سليمان وين تبغي تسير يا أمي؟ استهدف الله. أبي أسير. وين تبغي تسير؟ دم مكانك. الزواج مو بخصم، الزواج قسم ونصيب يا أمي. شيخة شيخة. شو تبغي بشيخة؟ شيخة عند بضحى. شيخة. لا حول ولا قوة إلا بالله. لبيه. وين فاطمة؟ في حجرتها جالسة. اسقريها. حاضر. اسقريها. حاضر حاضر. سليمان بلاك يا أمي، بلاك دخيلك. استهدب الله. صل على النبي، صل على النبي يا أمي. لا حول ولا قوة إلا بالله. بس يا أمي بس، شو ياك شو ياك؟ شو استوابك؟ بس بس بتي بتي. شو شايف طال عمرك؟ وحدة من الثنتين، يكون ياي وياب الحظ وياب غيره، والدنيا تحت يدينا لي. يكون ياي ناونية أنا خاف منها. وشو هي طال عمرك؟ بعدين بخبرك، لأن النية صعب الإنسان يفهمها، والشي اللي نشوفه الحين بعيد باكر الصبح بنشوفه قريب. البنت اللي شفناها عند بيت أبو سليمان هي أخت مانع، وحسب كذا
لو ما بيايع الشر يكون قصر علي. هو ناوي على شيء وما بعرف على شو، لكن انت على شو ناوي؟ يوم تبغي تكسر راس حرمه وتيب الارض هات لها ضره. تعتقد بيوافقه؟ لو اختك بتكون حرمه حق سلطان، وبنت سلطان بتكون حرمه لك، بتوافق ولا لا؟ تقصد مزون طال عمرك؟ ليش سلطان عنده بنت غير مزون؟ لا طال عمرك، بس مانع ريالك كبير عليها وبنتك مزون صغيره. حتى انا ريال عود واكبر من ابوايد وهي صغيره. لكن طال عمرك فيك انت. شو لكن ماشي طال عمرك، بس انا اقول انه حرام. خليك عن الحلال والحرام، الزواج حلال ولا حرام؟ يا اللي ما تفرق بين حلال والحرام. فاطمة، ما شيء أريل عن فهد. ربيعي وعرفه زين، بس إذا في سبب ثاني. في أسباب ما بسبب واحد. مثل شو؟ أنا رفضت ولد عمي، وإذا وافقت على فهد بس توي عيلتي في حلوجة ناس بيقولون رفضت ولد عمها عشان ربيع أخوها، وهالبيت ما محتاج صدعت راسه مشاكل. سليمان أخوي سليمان، سلامتك يا أخوي سليمان. أمي سليمان، أمي أمي سليمان، دخيلك سوى شيء، ولدي بيضيع مني. بسليمان بس يا ام سليمان، تعبت والله، تعبت من هالرمزه اللي تعور القلب والروح، والله تعبت. مو عارف انا احط ريولي، حرام عليك يا ام سليمان، خليني اتصرف بروحي تعبان. سوي شيء دخيلك يا ابو سليمان، سير العبيد، سير للدختر، سير المسعود، انت ما تشوف ولدي بيضيع مني. فال الله ولا فالج يا عرمه، فال الله ولا فالج، ذبحتيني فكيني، الله يخليك فكيني، اللي فيني كافيني الله يخليك. تعبت بس يا مره، تعبت عمي، شو تعبت؟ غانم غانم عمي استهدف الله، اذكر الله بي عمي. بسم الله عليك بس يا أمي، ما استغيلك يا عل المرض فيه ولا فيك يعل المرض بي ولا فيك يا أمي، دخيلك. غانم ايش فيك؟ مخنوق حاسب شيء مو قادر اوصفه، واقف هني. هذه اول مره اكره فيها البحر، ودي اطلع منها. تبغى تخبر الجماعه؟ ايه نرجع. زين نرجع. تدري يا ضعن، ابو ناصر كان يدري ان غانم ما بيستحمل اكثر عن ليله واحده في البحر. قلبي حاس انه في شيء. الله يستر بس. الله يستر.
ومنو الغلطان فينا يا مانع؟ انا ولا انت؟ يوعان تعبان في درقات بتم اصيح طول عمري ليه تقول لي يا ولدي. انا زعلان ومو براضي عليك، لكن بتم ولدي. انا ما اكرهك، ما في ابو يكره ولده، انا بس بغيتك تستوي ريال وتبيض الوجه وترفع الراس. ما ظنيت اني بكون في نظرك ظالم، ولكن ادري انك شال كل هذا في قلبك وساكت. ايش حكى ما خبرتني؟ ليش ما رمست قبل؟ كان بيكون اهون علي من الكلام اللي عقيته في وجهي وسميته بدني. انا ابوك يا مانع، انا ابو. لو كل ولد يعرف شو شال ابوه في قلبه وفي عقله له، كان كل ولد بيشل ابوه فوق راسه وبيمشي. يا رب. مثل النخل ما يوم يشكي ولا هان، وانا النخل في عزتي او ثبوتي، عمر الوفي ما يكبر الذل من انسان. لا تنخدع في وقفتي او سكوتي، يا جاهل بالناس لا تكون غلطان، حنا نعيش بعز ولا نموتي، حنا نعيش بعز ولا نموتي. ليلي بعد ليلي بعد ويلي. أنا عزيز الأصل والشان، مثل النخال ما يوم يشكي ولا هان، وانا النخل وانا النخل في عزتي وثبوتي، عمر الوفي سكوتي. ماني من اللي يلون الوقت بالوان، معروف بين الناس واهلي واخوتي، رابي على المعروف لو كان ما كان، يكفيني من دنياي شربي وقوتي، يكفيني من دنياي شربي وقوتي. ماني من اللي لون الوقت بالوان، معروف بين الناس واهلي واخوتي، رابي على المعروف لو كان ما كان، يكفي شربي وقوتي.
نكون غلطان حنا نعيش بعز ولا نموت حنا نعيش بعز ولا نموت حنا نعيش بعز ولا نموت